يلا جلنار. لوين يلا؟ على المطعم. بعرف إنه اليوم ما عندك درس الصبح. سنان جاي ياخذني والله ما بقدر. جلنار. لبين ما يجي روحي ساعديها شوي. والله؟ ها ليكو إجا. يلا أنا رايحة. أوه. شو محتالة. اشتقت لك. وأنا غريبة ما نطرتيني. هربانة منه. مين هي اللي عندكم؟ وأنا شو بيعرفني؟ من ضيعتنا. شو؟ القصة طويلة. يلا يلا، ولا رح تضل واقف هون؟ يلا. يلا أنا رايحة، خاطرك بنتي. باي ماما. خالتي لميس، إذا بتحبي أنا فيني روح معك ساعدك بالمطعم، لأنه ستي علمتني كيف أطبخ. عن جد عم تحكي؟ إيه. كتير منيح، هي لقيتي مين يعاونك. بس نحن ما فينا نعتمد على ميرنا دائما لأنها مو مطولة. معلش لبين ما تسافر. شو القصة بابا؟ بدي حاكي مختار ضيعة ميرنا. كل فترة وفترة بيحكي مع أمك وبيبعت لها بضاعة لهون. رح أسأله عن عيلة ميرنا بلكي بيعرف شي. شغلنا مو سهل، رح تتعبي ميرنا. ميرنا؟ مبكر كتير، لسه ما جهز الأكل. بس تفضل، في عنا خبز محمص وزبدة وعسل. أنا اجيت عم دور على شغل. اجيت مشان الإعلان. رح تشتغل جرسون؟ جرسون، طباخ، شو ما بدكم. أصلاً هالشغلة شغلتي. أها. ايه تفضل نتفق، يلا تفضل. أها. ذوقكم حلو، أكيد منتفق. أنا بحاجة للشغل لأني طالب، بس هلأ ما عندي دوام وحابب طلع مصروفي، يعني إذا كان في مجال. طيب، بس أنا بفضل جربك شي كم يوم. أها. آسفة ما تعرفنا، أنا لميس. خليل. ميرنا. تشرفت بمعرفتك. ما بتقدري تهربي مني، هذا مستحيل. يلا البسوا هدول بسرعة، هلا بيجوا الزباين. يلا. شكرا يا أخي، بشوفك. الله معك، الله معك. شو قال لك؟ انكشفت كل كذبتها. قالت إنه جاي من الضيعة، وهو قال إنه عايشين بألمانيا. بلكي قصده شي ضيعة بألمانيا. ضحكت عليكن يعني. يا الله، ما عم صدق إنه كذابة. وبعدين مننقي النعناع التازة ومنرشه على الشوربة. بس ستي كانت تحط فوق الخلطة. ها؟ قصدها البقدونس. النعناع والبقدونس بيعطوا نكهة كتير طيبة للشوربة. ايه والله أطيب. أكيد. عفواً. مرحبا. يا أهلا وسهلا، تفضل. الشوربة من هون ل5 دقايق بتكون جاهزة. أو إذا حضرتك بتفضل الزبدة والعسل المدهونة على الخبز المحمص. تفضل، عود هون. تفضل. لا، بفضل اقعد ورا هديك الطاولة. كمال بيك بيكون جوزي يا خليل. والله؟ آسف. اسمي خليل. أهلين. اليوم بلشت بالشغل. أوه، والله منيح لميس خانو. ايه والله أنا محظوظة، امبارحة كنت عم بشتكي واليوم عندي مساعدين بدال واحد. 3، أنا الثالث. ايه ها؟ رح حط هدول على الطاولات. شوفي، ميرنا عم تكذب علينا يا لميس. شلون؟ أهلا مو بالبلد، تركوا البلد من زمان. ميرنا أنت ليش رحتي؟ بطلتي تثقي فيني؟ مو وقت هالحكي هلأ.